اهلا، انا عارف كاينين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش يهضروا مع اشخاص اخرين، غير كيسولوا شي واحد على شي حاجة كيتلف وكيقول شي حاجة ما خصهاش تتقال، ولا كيسولوا شي واحد على راسو كيتلف كيبدا يتمتم، خاصو غير يسلي الهضرة دغيا. ولكن ملي كيكون مع صاحبو كيطير في الهضرة والهضرة كتخرج راسها بلا ما يحس. ولكن فاش كيغي يهضر مع شي شخص من العائلة ولا شي حد براني ولا شي شخص في العمل ولا شي بنت كيبدا يحمار ويزراق ما كيعرف ما يقول. انا هنا كنوعدك مور هاد الفيديو غادي تولي شخص مختلف في الكلام ديالك. ما تنساش واحد subscribe و like ومرحبا بك. يلا نبداو. اول حاجة فاش تبغي تهضر مع شي حد هي تحكم في عقلك. ما خصكش تخلي عقلك يبقى يصنع مواضيع ديالو. انت كتهضر مع شي حد وعقلك كيتخيل شي جدك مات هادي 40 عام. كيفاش بغيتي يكون عندك كلام قوي والعقل ما حاضرش؟ اذا اول حاجة هي تحكم في عقلك. الشيء الثاني التحكم في الجسد، حيت الصراحة قبل ما تهضر الناس كيقراوك من كيفاش واقف، كيفاش كتشوف، كيفاش كتحرك. الواقع كاين بزاف ديال الناس عندهم افكار زوينة ولكن كيبانوا ضعاف غير حيت كيحنيو راسهم، ما كيشوفوش في العينين، الصوت ديالهم ضعيف، الحركات ديالهم متوترة. وهنا كيطرى المشكل، الناس ما كيسمعوش لك اصلا وكتولي ممل. اذا خاصك فاش تبغي تكلم مع شي حد خاصك توقف نيشان وتشوف ليه في عينيه وتقول اش عندك، وداك ساعة بلا ما تحس غادي تلقى داك الشخص كيسمع لك. الشيء الثالث البداية، كيفاش تبدا الهضرة بلا توتر. المشكل الكبير ديال بزاف ديال الناس ماشي في الهضرة، المشكل هو كيفاش نبدا. كيبقى يفكر شنو نقول، واش غادي نبان غريب، واش غادي يرفضني، وفي الاخير ما كيدير حتى خطوة. الحل البسيط واللي قليل اللي كيديرو، ما تفكرش بزاف، غير بدا بشي حاجة بسيطة. مثلا سلام، كيف داير؟ واش حتى انت كتقرا هنا؟ شنو رايك في هاد الحاجة؟ السر ماشي في الجملة، السر هو انك تكسر الحاجز الاول. الخطوة الرابعة كيفاش تكمل الهضرة وما تحبسش. الواقع كاينين بزاف اللي كيبداو مزيان ولكن من بعد 10 ثواني كتولي صمت، توتر، كل واحد شد طريقه. الحل ما تحاولش تبان ذكي، حاول تكون مهتم. بدل شنو نقول دابا، فكر شنو نقدر نسول هاد الشخص. تقنية بسيطة، استعمل قاعدة سول زائد سمع زائد رجع سول. مثلا شنو كدير في حياتك؟ وعلاش اختاريتي هاد المجال؟ هكا الهضرة كتبقى دايرة بلا ضغط. كنوعدك الا طبقتي هادشي غادي تولي شخص كلشي كيبغي يدوي معاك. وما تنساش الهضرة ماشي انك تبان مميز، الهضرة انك تخلي الاخر يحس براسو مهم. هنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش واحد subscribe و like. نتلاقاو فيديو جديد باذن الله. مع السلامة.